هو اللحمية طيب ازاي الام الشاطرة تعرف تكتشف اللحمية؟ سهل جدا. الام هتلاقي الطفل مخنف شوية، ما بيسمعش، بيتكلم مش كويس، كلامه نطقه مش مظبوط لان سمعه مش مظبوط، عنده ريحة وحشة في بقه، عنده مشاكل تبول لا ارادي، عنده مشاكل في المعدة، عنده اسهال، هي ايه علاقة الاسهال والامساك والمغص بالتهاب اللوز؟ التهاب اللوز مش بينزل صديد على منطقة الأمعاء كلها، المعدة والأمعاء، بيعمل فيها شبه التهاب مزمن، يبقى الولد عنده مغص على طول، عنده إسهال، عنده إمساك، كل الجهاز الهضمي عنده مش مظبوط طبعا، إلى جانب طبعا الشخير والكحة كل ومشاكل الصدر اللي بنسموه كتير جدا يقول لك عنده حساسية في صدره. يا جماعة مش حساسية في صدره ولا حاجة، ده التهابات متكررة في اللوز، واللحمية سد مناخيره واللوز سد بقه، فبيضطر يفتح بقه على طول، يبقى عنده التهابات في صدره على طول. عشان كده